اهلا بيكم على قناتكم، قناة دروس الماني اونلاين. ولو مش عامل اشتراك للقناة اعمل اشتراك، وما تنساش تفعل زرار الجرس عشان يوصل لك كل جديد. وده فيديو جديد وانا اسماء جويلي، ويلا بينا نبدأ. النهاردة درسنا هيكون لذيذ جدا وقصير جدا كمان. درسنا هيكون عن ازاي تعبر باللغة الألمانية بكلمات عامية عربي، بمعنى ان احنا الدرس بتاعنا النهاردة هنجيب مقاطع صغيرة من الأفلام اللي كلنا عارفينها وبنحبها جدا، وازاي ممكن نقول نفس الكلام العامي ده بس باللغة الألمانية. اتفضل. ده عنواني، احتمال تحتاجه. لوس بيتو، داز است ماين ادغسه، فيلايشت براوخس دو مش. اتفضل، ده عنواني، احتمال تحتاجني. اتفضل، ممكن نقول بيتو اللي احنا كلنا عارفينها، وممكن نقول لوس. لوس بمعنى ها، يلا، او بيتو. هنا انا افضل ان احنا نقول لوس لان هي افضل من بيتو. اتفضل. ده عنواني، احتمال تحتاجه. لوس بيتو، داز است ماين ادغسه، فيلايشت براوخس دو مش. الأستاذ مجدي ملاك موجود؟ هو حضرتك كنت تعرفه؟ لو أنا عايزة أقول زي ما هو قال أستاذ مجدي موجود، هي مجدي استدا، هي مجدي استدا، ده بمعنى هنا وبتيجي بمعنى موجود. هابن زي إين جيكانت، هابن زي إين جيكانت. والله كنت أقصد Gut, das habe ich nicht gemeint. Gut, das habe ich nicht gemeint. يعني والله ما كنتش أقصد. وعموما الألمان ما بيستخدموش حرفانات خالص في كلامهم. ولكن لو أنا عايزة أقول والله تبقى gut, das habe ich nicht gemeint. تخافش، أنا هتصرف. Hab keine Angst, ich werde handeln. Hab keine Angst, ich werde handeln. يعني ما تخافش، أنا هتصرف. Was machst du, meine Liebe? Auf was machst du, mein Schatz? Liebe und Schatz, الاثنين بمعنى حبيبي. الحمد لله كويس، بس انا مش فاهم حاجة. Sei Dank, gut, ursprünglich verstehe ich nicht. Gut sei Dank, يعني الحمد لله، كويس يعني gut. ursprünglich معناها اصلا او في الاصل او اصلي، وممكن نقول ehrlich، ehrlich اللي هي صراحة. verstehe ich nicht ممكن ما نقولهاش خالص ونقول ich verstehe nicht، يعني انا مش فاهم حاجة. هو ايه بيشتغل ازاي ده؟ ازاي بيشتغل؟ was funktioniert das؟ was funktioniert das او was funktioniert es؟ بس انا عايز منك طلب. بس انا عاوز اطلب منك طلب. aber ich möchte sie etwas fragen. aber ich möchte sie etwas fragen. فكرة حلوة كتير محمد. eine sehr schöne Idee محمد. eine sehr schöne Idee. فكرة حلوة كتير، فكرة حلوة جدا. gefällt es dir؟ gefällt es dir؟ عجبتك؟ حضرتك بتتكلم عربي؟ اهلا وسهلا. sprechen Sie Arabisch؟ sprechen Sie Arabisch؟ herzlich willkommen. حضرتك بتتكلم عربي؟ اهلا وسهلا. sprechen Sie Arabisch؟ sprechen Sie Arabisch؟ herzlich willkommen. Was machst du in Deutschland? Was machst du in Deutschland? ماذا تفعل في ألمانيا؟ أنا بقول لك مصرية. إيش زاجة؟ لو إحنا هنترجمها حرفية تبقى إيش زاجة؟ das sie إيه جبت غينزند؟
زاجب معنى بقول، ولكن هي معناها ان انا اعتقد او انا شايف، فالاحسن هنا اقول جلاوبه. مش جلاوبه ده زي اجبت غانزين دي انك مصرية. صحيح، ازاي بقى؟ غشتش، او ممكن نقول فاكلش في اس باسيات اس. غشتش في اس باسيات اس. مالكيش دعوة، تعالي بس. مالكيش دعوة اشتوري نيش. اشتوري نيش يعني ما تدخليش نفسك، وبرضو مالكيش دعوة. اشتوري نيش كوم، مالكيش دعوة تعالي. تحب اطلبك حاجة تانية؟ ممكن زي مش نوخ ادفاس بشتلن، ممكن زي مش نوخ ادفاس بشتلن. لازم نكون مخليين بالنا ان هنا هو بيطلب لها حاجة، فمينفعش يقول فغاجن، لان فغاجن تيجي بمعنى سؤال وطلب، ولكن بشتلن معنى يطلب حاجة ياكلوها. اطلب البوليس. غوف دي بوليتساي ان، غوف دي بوليتساي ان، غوف دي بوليتساي ان معناها اطلب لي البوليس. احنا السبب. فيا زينت ديا كوند، فيا زينت ديا كوند، احنا السبب. المهم انت هتتصرف ازاي دلوقتي؟ Das wichtigste ist jetzt, wie wirst du dich verhalten؟ المهم دلوقتي هتتصرف ازاي. Das wichtigste ist jetzt, wie wirst du dich verhalten؟ لازم ألاقي حل ثانية. Ich muss eine Lösung finden. Ich muss eine Lösung finden. يعني لازم ألاقي حل. Ich muss eine Lösung finden. Ich muss eine Lösung finden. يعني لازم ألاقي حل. بس وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا، وأتمنى تكونوا استفدتوا. ما تنسوش تسيبوا لنا رأيكم في الكومنتات وتدعمونا بلايك وشير.